السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد وقضية جديدة على قناة قصص مريومة. متابعينا الكرام، كنتمنى هذا الفيديو تلقاكم في أحسن الأحوال وبصحة جيدة إن شاء الله. القضية ديال اليوم غادي تدينا لمدينة برشيد، بالضبط في سنة 2014، مع واحد العائلة اللي كتكون من الأب والأم واحد بنية صغيرة. الأب كان الاسم ديالو رشيد، موظف. الأم كانت أستاذة، الاسم ديالها فاطمة. البنت الصغيرة سماوها زينب. رشيد وفاطمة من بعد ما تزوجوا وتزادت عندهم ديك البنية ما بقاوش مفاهمين نهائيا، وما أصلا الزواج ديالهم كان زواج تقليدي، وحاولوا أنهم يتفاهموا مع بعضياتهم ويبغيو بعضياتهم ويكبروا في ديك البنت، ولكن حاولوا ما نجحوش. داك الشيء علاش غادي يتفقوا بجوج انهم يطلقوا ويديروا السبت والحد البنت تشوف الاب ديالها وتمشي لعندو، وهكا بلا مشاكل بلا والو. فعلا رشيد غادي يطلق هو وفاطمه طلاق اتفاقي. هو كان ساكن مع والديه، بقى معاهم، هي رجعت عند الام ديالها، الاب ديالها كان متوفي. فاطمه كانت خدامه استاذه. الوقيته اللي كانت طلقات البنت ديالها كانت عندها 3 سنين، كانت كتخليها عند الام ديالها حتى كتوصل الوقيته ديال الروض، الام كتديها للروض. شويه فاطمه من بعد ما جمعت شويه د الفلوس كتقرر انها تشري الدار اللي غادي تسكن فيها هي وبنتها. داكشي اللي كاين، فاطمه هي وبنتها مشاو لديك الدار اللي شرات فاطمه. الام ديال فاطمه كتعيش هي وولدها والعروسه ديالها. فاطمه راها في دارها هي وبنتها. ديما نهار السبت كيجي الاب ديال البنت، كيجي كيديها وتدوز معاه نهار السبت ونهار الحد. في العشيه كيجيبها الام ديالها فاطمه. كانوا متفاهمين على كل شيء، حتى من النفقه ديال البنت كان كيعطيها لها، ونهار اللي كتمشي عنده كيتقدى لها حوايج جداد ويتهلا فيها. بالنسبه للروض هو كان كيخلصو. المهم ما مخليش بنته مخصوصه من حتى شي حاجه. بالنسبه للزوجه ديالو مازال كيحترمها وكتحترمو. كيتلاقاو النهار اللي غادي يدي البنت كيسلم عليه وكيسلم عليها. المهم كان واحد العلاقه بيناتهم زوينه. واحد النهار فاطمه كيجي عندها طليق ديالها مع تسعود، كيقول لها ندي زينب معايا لدارنا. قالت له مرحبا. لبسات بنتها وجمعت ليها حويجاتها وهبطتها له وعطاتها له، ركبت مع الاب ديالها في السياره ومشات. دوزت نهار السبت مع الاب ديالها، نهار الحد حتى هو دوزته مع الاب ديالها حتى ل5 العشيه. غادي يجي رشيد مع زينب للدار ديال الام ديالها، كيصوني عليها من التحت لانها كانت ساكنه في عماره ولكن ما كانتش كتجاوب. كيطلع للدار الفوق وكيصوني على الدار ما كتجاوبش. كيصوني في التليفون ما كتجاوبوش. عيا ما يتسنى فيها تحل الباب ولكن والو. هو ما عمرو فاطمه جاب ليها بنتها وما لقاش في الدار. ديما الميعاد هو الميعاد، كيدير معها 5 نجيب لك البنت، هو 5 كيجيب البنت وهي كتسناها. ما عمرو قالوا بحال هكا. رشيد كيتصل بنسيبته الام ديال فاطمه وكيقول لها واش فاطمه معاها في الدار، كتقول لها لا. كيقول لها راني جبت ليها زينب وما لقيتهاش هنايا. شي ساعه المكانه وانا كنصوني في الدار ونصوني في التليفون، فاطمه راه ما كتجاوبنيش. ياك ما وقع لها شي حاجه، ياك ما مشات لشي بلاصه. ما يمكنش فاطمه الا مشات لشي بلاصه الوقيته ديال زينب راه غادي تكون في الدار. ما يمكنش تخلي بنتها في الزنقه. داكشي علاش الام كتقول له انا جايه دابا، بحكم ان الام ما كانتش ساكنه بعيده على بنتها. انا جايه دابا، راه عندي الساروت، غنشد البنت وندخلها للدار حتى تجي الام ديالها. داكشي اللي كاين. جات النسيبه الام ديال فاطمه، وصلت لعند نسيبها تما، شدت عنده زينب وقالت له غنطلع نشوف واش كاينه في الدار. طلعت للدار وحلات الباب بالساروت. الدخله اللي كتدخل للدار كتلقى الدار تقريبا مرونه. داكشي اللي كان تما فوق داك الطبالي كلشي طايح للارض، بزاف ديال الحوايج طايحين في الارض. ما فهمت والو. مشات كتقلب على بنتها بيد النعاس. ملي كتحل الغرفه ديال النوم ديال بنتها كتلقى بنتها فوق الناموسيه ومذبوحه من الوريد للوريد. غير شافت داك المنظر غوتات غوته وحده اللي كلشي سمعها. وخرجت زينب من ديك الغرفه، خرجتها على برا وبقات كتغوت بنتي مقتوله بنتي مقتوله. رشيد سمع الهضره من التحت، طلع كيجري باش يشوف شنو واقع. كيلقى الزوجه ديالو او الطليقه ديالو فوق الناموسيه ومذبوحه وحوايجها كلشي مقطع، ومن الوجه ديالها باينه فيها واكله العصا مزيان. هنا يخرج بنته حتى هو على برا، وخرج نسيبته وقال لهم غادي نعيطوا للبوليس، راه وقع جريمه قتل هنايا. فعلا كيعيطوا للبوليس، كيجيو البوليس، كتجي الشرطه التقنيه والعلميه لعين المكان. كيلقاو ان فاطمه مذبوحه ومضروبه بزاف ديال الضربات.
ماشي بالسكين وانما مضروبه باللكمات، وجهها كله زرق بالضرب، وحتى الجسد ديالها حوايجها كلشي مقطع، الحوايج ديال التحتانيين ما ملبوسينش، كلشي تما مرون، وفوق الناموسيه عامر بالدم. الدار لقاوها مرونه، الدار من كلها مرونه، اللي كان تما قلب الدار مزيان، كلشي قلبو، حتى من الكوزينه قلبها. هذا غيكون شي واحد واخد راحته في الدار، ما كانش زربان. يعني كون كان شي واحد اللي زربان غادي يصفيها لها ويسرق اللي جا قدامه ويخرج، لا، هذا كان متاكد ان فاطمه بوحدها وما يجي عندها وما غادي يجي عندها حتى واحد. داكشي علاش قلب الدار كلها على خاطره. البوليس كيديروا المعاينات الاولى على الضحيه، وكيديروا المعاينات على الدار كلها، وكياخذوا البصمات وكيشوفوا شنو كاين تما. من بعد كيسولوا الام واش فاطمه تسرقات لها شي حاجه في الدار. المراه غادي تقلب الخزانه ديال الحوايج ديال بنتها، وغادي تلقى ان الفلوس ما كاينينش، الذهب ديالها ما كاينش. كتقول لهم ان بنتي كانت جامعه شويه الفلوس وكانت حاطاهم عندها غير في الدار، وكان عندها حتى شويه الذهب مره كانت كتشريه. هنا عرفوا ان القضيه فيها سرقه. كيسولوا الام شكون اللي لقى الضحيه وكيفاش لقيتيها. كتقول لهم انه الزوج ديالها او الطليق ديالها هو اللي عيط ليا وقال لي جا للدار ديال ام بنته كيصوني عليها باش تشد البنت، ولكن ما كتجاوبوش. بحكم انا كانت عندي الساروت جيت باش نحل الباب وندخل البنت للدار، خصوصا انها غدا عندها القرايه وكانت غادي تمشي للقرايه ديالها، ضروري تبات عند الام ديالها. البوليس خاصهم دابا يديروا البحث مع الطليق، خصوصا انه هو اللي جا للدار وما لقاش الزوجه ديالو، وهو اللي شافها اخر مره، لانه الام قالت لهم اللي جا هو البارح نهار السبت كانت بنتي هنا، هي اللي عطاتو البنت، ولكن موراها احنا ما شفناهاش، وحتى هو كيقول انه ما شافهاش ملي جينا لقيناها مقتوله في الدار. الزوج كيعاود لهم بالتفصيل فين كان نهار السبت ونهار الحد. كيقول انه نهار السبت جا دا البنت مع الصباح مع السعود، ومشينا للبلاصه الفلانيه وخديت ليها هادي وهادي وهادي. وقت الغداء مشينا للدار عند العائله ديالي، حيت تما فين كنسكن انايا، وديت معايا بنتي، شافوها عائلتي، تغدات معاهم وتكيت باش نرتاح شويه. حتى العشيه نط مشيت مع صحابي للقهوه، جلست مع صحابي حتى الليل، وجيت للدار تشيت ولعبت مع بنتي شويه ونعسنا. الغد الليل نهار الحد قال لهم خصصتو غير لبنتي، خرجتها ديتها لواحد البلاصه فيها الالعاب، جلسنا تما انا وياها شويه، وديتها تقديت لها داكشي كامل اللي خاصها، ومشينا تغدينا انا وياها على برا حتى العشيه عاوتاني، ومشينا كندورو. المهم توصلت ل5 عاد جبتها لدارهم عند الام ديالها، ولكن هنا كنتفاجئ بالام ما كتجاوب في التليفون وما كتجاوبنيش في الدار. اضطريت نتصل بنسيبتي، هي اللي جات وحلات الباب ولقينا هاد الكارثه هذه. البوليس غادي يتاكدوا من البرنامج ديالو اللي قال لهم داكشي كامل اللي قال دوزو نهار السبت والحد، غادي يتاكدوا من البوليس فعلا هادشي اللي قال هذا الراجل كله كان صحيح. يعني مشاو لديك القهوه اللي كان تغدى فيها، ومشاو للبلاصه اللي كان جالس فيها، وعنده الشهود انه نهار السبت كان جالس مع صحابه. المهم الاقوال ديالو كاملين تاكدوا منهم البوليس، وعرفوا ان هذا الراجل ما عنده حتى شي علاقه بهذه الجريمه. اذا شكون هذا اللي قتل فاطمه؟ بالنسبه للجيران سولوهم البوليس كيقولوا انه في ديك الليله او في ديك اليومين ما سمعوا لا صداع لا غوات ديال شي مرأة لا حتى شي حاجه، لانه البوليس ملي شافوا ان فاطمه كانت على عراك مع الجاني قالوا غادي يكون الغوت، غادي تكون فاطمه كتغوت، غادي تكون كتقاتل معاه. ولكن علاش الجيران ما سمعوش الله اعلم. غادي يسولوا على فاطمه ياك ما تكون عندها علاقه بشي واحد، ياك ماشي نهار السبت والحد اللي كانت كتعطي البنت الاب ديالها كانت كتجيب شي واحد للدار هو اللي صفاها لها. ولكن حتى هاد الطريق غادي يلقاوها مسدوده، لانه ملي غادي يبحثوا مزيان غيلقاو ان فاطمه ما عمر شي واحد دخل عندها لدارها اللي هو غريب. كان كيدخل عندها غير الاخ ديالها اللي مزوج مع مرته، او الام ديالها شي واحد اخر ما عمره جا عندها. حتى من الصديقات او لا شي واحد ما كتعرفش الصديقات لا والو. غادي يمشيو للمؤسسه اللي كانت كتقري فيها فاطمه، غادي يسولوا تما واش عندها شي اعداء، واش كانت مخاصمه مع شي ولد، واش عندها شي مشكل مع شي واحد من التلاميذ ديالها. كيقولوا انها ما عندها مشكل مع حتى شي واحد، كانت خدامه بحالها بحال الناس، يعني كتجي كدوز السوايع ديالها وكتمشي في حالاتها. واش عندها شي مشكل مع شي واحد؟ لا، ما كاين لا مشكل لا والو. الام كيسولوها واش شاكه في شي واحد؟ كتقول لا. واش شاكه في الزوج ديال بنتك الطليق ديالها يكون صيفط شي واحد هو اللي صفاها لها؟ كتقول لا، الطليق ديال بنتي من اطيب خلق الله، حتى النهار اللي كان غيطلقها طلقها بالتي هي احسن.
شافوا راسهم انهم ما مفاهمينش بجوج، اتفقوا انهم يطلقوا، ما كاين لا مشاكل لا صداع بيناتهم. حتى من بعد ما تطلقوا بقات علاقتهم مزيانه، حسن كاع ملي كانوا مزوجين. اذا فاطمه ما عندهاش اعداء، ما كاينش شي واحد اللي حالف فيها، الجيران ما سمعوا حتى شي حاجه. شكون اللي دار لها هاد الحاله؟ شكون اللي عنده غرض انه يقتل فاطمه ويسرق لها هذيك الفلوس؟ اكيد هذا شي واحد عارف ان فاطمه جالسه بوحدها في الدار في ديك السبت والحد، يعني شي واحد عارف ان فاطمه ديما كتعطي بنتها الطليق ديالها، وهذا الشخص بالضبط عارف ان فاطمه عندها الفلوس، لانه داخل الدار على اساس انه يسرق، ولكن ما غاديش يسرق ويخرج قدام فاطمه، اكيد خاصو يصفيها لها باش يقضي الغرض. غادي يخرج تقرير ديال الطبيب الشرعي اللي كيقول ان فاطمه تعرضت لبزاف ديال الضرب، تعرضت للعنف ديال بصح كلات العصا، وهذا اللي دار ليها هاد الحاله تعدى عليها بالمزيان. فاطمه كانت كتقاوم، ولكن الجاني كان قوي عليها، داكشي علاش كان غالبها باها لها. البوليس كملوا في الابحاث ديالهم، اي واحد كيعرف فاطمه كيبحثوا معاه، ولكن للاسف ما كيتوصلوا لحتى شي حاجه. هذا المجرم هذا غبر، هذا المجرم دار جميع الاحتياطات ديالو باش البوليس ما يوصلوش ليه، خصوصا انه من بعد ما خرجوا نتائج البصمات كيلقاو ان الدار ما فيهاش شي بصمه ديال شي واحد غريب، كانت البصمه ديال فاطمه والام ديالها والاخ ديالها والزوجه ديال الاخ ديالها اللي كانت كتمشي عندها بزاف فقط، ما كايناش شي بصمه واحده اخرى في الدار اللي هي غريبه. البوليس قلبوا في داك الحي اللي كانت فيه فاطمه ليكونوا كاميرات المراقبه شادين شي حاجه اللي هي مهمه. قلبوا كاع تمايا لقاو الاغلبيه ديال الناس ما دايرينش كاميرات المراقبه، وحتى اللي دايرها كيديرها غير ديكور، ما خدامه ما والو، يعني ما كايناش شي كاميرا شاده باب العماره اللي ساكنه فيها فاطمه. ممكن يكون شي واحد غريب دخل ديك العماره ومشى دق على فاطمه وحلت الباب ودخل عليها، ولكن هذا الشيء ما كاينش شي دليل عليه وما كاينش شي واحد اللي يشكو فيه. من بعد شهر على هذه الجريمه البوليس كيتخبروا انه واحد السيده دخل عليها شي واحد وحاول انه يقتلها، ولكن داك الواحد راه هرب. البوليس كيمشيو لعين المكان لانه ديك السيده كانت مضروبه. ملي مشاو البوليس لديك البلاصه كيلقاو واحد السيده موظفه وساكنه بوحدها. حاول شي واحد انه يدخل عليها للدار، ملي قاوماتو ضربها بالموس، ولكن لحسن الحظ انها ما ماتتش. الضربه اللي ضربها ما كانتش ضربه قويه بزاف، السيده بقات حيه وبقات حتى كتهضر، لانه الجرح اللي دار لها جرح ماشي عميق بزاف. البوليس ملي كيجيو لهذا الحي كيلقاو انه نفس الحي اللي تقتلت فيه الاستاذه فاطمه. هنا واحد البوليسي غادي يجمع الاحداث، واحد البوليسي غادي يلاحظ انه هذا الضحيه اللي كانت غادي تقتل كانت واحد الانسانه مطلقه وعايشه بوحديتها وموظفه، بحالها بحال فاطمه حتى هي كانت موظفه وعايشه بوحدها. يعني غالبا المجرم اللي جا عند هذه السيده غيكون نفسه هو اللي قتل فاطمه. علاش كنقول لكم هكا؟ لانهم بعد البوليس ما غياخذوا الاقوال ديال هذه السيده الجديده، هذه الضحيه الجديده، غادي تقول لهم انه هذا الراجل اللي دخل عليها ساكن في العماره اللي قبالتها، وبلي كتعرفوا مزيان واحد الراجل اللي ساكن بوحديته في ديك الدار. قالت لهم جا عندي كيدق في الباب، انا حليت الباب، ما عرفتش شكون، انا غير حليت الباب، دفع عليا الباب باش انه يدخل، ولكن ديك الدفعه اللي دفع هاد السيده كانت قويه، دفعاتو هو يدفع وهي تدفع، وبقات كتغوت بحال رجهدها، وداك الغوات اللي غوتات عارف الناس غادي يخرجوا، جبد الموس من تحت الحوايج ديالو وبغى يضربها. ملي كان باغي يضربها هي كترجع للور وكتبقى تغوت. هو شاف انه الا دخل عندها للدار الناس سمعوا الغوات غادي تشد تما، داكشي علاش ديك الضربه اللي ضربها ما كانتش ضربه قويه، وحاول انه غير على الاقل يهرب وما يتشدش. داكشي اللي كاين، السيد هرب، خرجوا الناس مالكي ما مالكي، قالت لهم راه فلان تهجم عليا وباغي يقتلني، وهز معاه الموز وبغى يدخل عليا للدار. شكون هو؟ فلان اللي ساكن في العماره اللي قبالتنا، وهاد العماره اللي قبالتهم قبالتها عاوتاني كاينه ديك العماره اللي ساكنه فيها فاطمه، يعني نفس البلاصه اللي ساكنه فيها فاطمه هي نفسها اللي وقع فيها هذا المشكل هذا. دابا غادي يمشيو البوليس للدار ديال هذا السيد باش يقلبوا عليه واش كاين تما، كيدقوا والو، ما كيحلش الباب واصلا ما كاينش في الدار، وحتى واحد ما ساكن معاه. ملي سولوا الجيران قالوا ان هذا الراجل هذا كيسكن بوحديته تما، واحد الراجل عنده 33 عام ساكن تما بوحديته وخدام موظف في ديك المدينه. بقاو البوليس كيتسناوه يحل الباب، والو ما حلش الباب. قالوا ممكن انه يكون مخبي لداخل وما بغاش يحل علينا الباب، داكشي علاش غادي ياخذوا الاذن باش يدخلوا لديك الدار سواء كان ولا ما كانش، لانه متهم بجريمه، راه حاول انه يدخل على واحد السيده للدار
وكان في يديه السلاح الابيض، يعني ضروري خصهم يدخلوا لدارو. فعلا حلوا الباب ديال الدار ديال هذا السيد، ما كيلقاوش في الدار، كيقلبوا في الدار كيلقاو ان الدار عاديه ما فيها والو، ما فيها شي حاجه اللي كتثير الانتباه. قلبوا له في الدار ديالو كلها ودخلوا لبيت النعاس ديالو حتى هي كيقلبوا فيها. تما كيلقاو كاين الذهب اللي تسرق لفاطمه في الدار، وكاينين 5 المليون هي نفسها اللي مشات لفاطمه من الدار. هزوا داكشي اللي لقاو تما وبدا البحث على هذا السيد، فين مشى وشنو سميتو بعدا ومنين هو، حيت البوليس ما عارفين عليه حتى شي حاجه. ملي قلبوا في الدار ديالو مزيان كيلقاو تما واحد فوتوكوبي ديال لاكارت ديالو، من تما غادي يعرفوا العنوان ديالو وفين ساكن في الاصل. لقاو انه ماشي من نفس المدينه وانما خارج عن المدينه، واحد الدوار خارج عن المدينه. غادي ياخذوا داك العنوان وغيمشيو مباشره للدار ديالو. ملي مشاو كيلقاو ان في الدار ديالو ساكنه غير الام ديالو والاب ديالو والبنات خواتاتو. هاد السيد كان الاسم ديالو فريد. ملي مشاو للدار سولوا الام ديالو والاب ديالو على فريد، قالوا ان هذا راه ولدهم ولكن راه ما كاينش تما. البوليس سولوهم انت اخر مره جا عندكم؟ قالوا انه 3 شهور هادي ما جاش لعندنا، واصلا هو ما كانش كيجي بزاف بحكم الخدمه ديالو، ما كانش كيجي مره كيجي كيدور معنا ويتقدى لنا شنو خاصنا، ولا خاصنا شي حاجه عاوتاني كيصيفطها لنا وصافي. وانما زعما واش ساكن معنا هنا؟ ما ساكنش معنا هنا. فاش خدام ولدكم؟ قالوا للبوليس فين خدام ولدهم بالضبط. غادي يرجعوا للبوليس للبلاصه اللي كان خدام فيها هذا الولد، كيلقاو انه ما جاش للخدمه. البوليس كيقولوا لهم انه هذا الولد راه مشتبه به انه غادي يكون ارتكب جريمه قتل، وثاني حاجه انه تهجم على واحد السيده وحاول انه يقتلها. الا جاء للخدمه غادي تبلغوا به وغادي تقولوها لنا. داكشي اللي كاين. البوليس كيتسناو انهم يقولوا لهم راه جا للخدمه، ولكن السيد ما جاش للخدمه. داز النهار الاول، داز النهار الثاني، داز النهار الثالث، هذا السيد ما رجعش لدارو، ماشى لخدمته، ما مشى عند والديه. فين مشى الله اعلم. هنايا البوليس غادي يرجعوا للدار ديال والديه باش يبحثوا معاهم فين ممكن يكون هذا الولد، فين ممكن يكون مشى. عنده شي اختو في المدينه، عنده شي اختو في بلاصه اخرى مشى يتخبى عندها. الوالدين قالوا لا، ما عنده لا اختو مزوجه لا والو، خواتاتو كاملين مازال ما مزوجينش. سولوهم واش خاطب شي وحده، واش مزوج، واش عنده علاقه بشي وحده، المهم اي واحد اللي ممكن يوصلنا ليه. العائله ديال فريد قالوا ان ولدهم فعلا كان خاطب واحد البنت، ها الاسم ديالها، الاسم ديالها، فين ساكنه، مازال معاها ولا لا الله يعلم. النهار اللي خطبها ما عاودش هضر لينا عليها كاع، حنا مشينا خطبناها له ولكن هو ما بقاش كيهضر عليها. هنا البوليس غادي يمشيو عند ديك البنت اللي كانت واحد البنت مازال صغيره عندها 20 سنه. قالوا لها فريد شنو كيجيك؟ قالت لهم فريد راه خاطبني، كنتسنى غير يجمع شويه ديال الفلوس باش نديروا العرس ديالنا وغنمشي معاه للمدينه. سولوها البوليس واش كيتواصل معاه، قالت لهم راه كيتصل بيا في التليفون مره. عطينا نمرتو، عطاتهم النمره، كيصونيو عليه ولكن ديك النمره كانت طافيه، ديك النمره ما خداماش. عيوم يصونيو في ديك النمره والو، السيد طفى التليفون ديالو. انا البوليس فكروا انهم يوصيو هاد البنت الا جاب الله اتصل بها تعلمهم، ولكن ماشي بهذه الطريقه هذه. وانما قالوا لها الا عيط لك فريد ديري معاه رونديفو، قول ليه باغا نتلاقى معاك، عندي شي هضره بغيت نقولها لك وبغيت نجلس معاك. ومن بعد علمينا حنايا باش نلقيو القبض عليه. داكشي اللي دارت هاد البنت، تعاونت مع البوليس. النهار اللي اتصل بها فريد قالت له انها باغا تجلس وتهضر معاه لانه سمع انه داير شي جريمه قتل والبوليس جايين للدوار كيقلبوا عليك. قال له فين غنتلاقاو؟ قالت له اجي الفيلاج نتلاقاو في واحد البلاصه اللي معزوله ما فيها حتى واحد وما كاينش اللي غادي يشوفنا. فعلا السيد قال لها حتى انا راني قريب غير لتما، دابا نجي لعندك. دار معاها الوقت وهي علمات البوليس. جا هو باش يتلاقى مع صاحبته، كيصدق البوليس شادينو. ملي جدو البوليس قالوا ليه علاش كنتي هربان هاد المده كلها، فين كنتي؟ السيد كيقول لهم انا ما هربان شي، علاش شكون قال لكم انا هربان؟ انا جاي نتلاقى مع خطيبتي. قالوا ليه لا، في دارك ما بقيتيش كتجي كاع لانه حاطين تما العس على الدار، ولكن الراجل ما بقاش كيرجع لدارو نهائيا. قال لهم لا، انا كنت غير مشغول في مدينه اخرى، داكشي علاش ما جيتش لداري وكنت غادي نرجع. المهم بقى كيكذب عليهم. قالوا ليه انت تهجمتي على واحد السيده دارت بك شكايه وحاولتي انك تقتلها. قال لهم لا، هادشي غير كذوب. داو هو وجهوه مع ديك السيده مولات الدار الثانيه اللي حاول انه يقتلها. هاد السيده قالت له انت اللي تهجمتي عليا وكنتي هاز الموت باغي تقتلني، ما عرفتش شنو كنتي ناوي ديري دخلتي للدار، غير انا جاب الله كانت هي مجهده عليه وما خلاتوش يدخل، بقات كتقاوم وكدابز معاه. قال لهم انا ما هاد السيده كتبلى عليا، وهاد كيقول المراه انت ما عندكش الشهود، يعني هاد الشيء كذوب.
ايوا قالوا ليه واخا ماشي مشكل، هاد السيده كتكذب عليك ياك. ايوا وفاطمه علاش قتلتيها؟ قال لهم شكون فاطمه؟ قالوا ليه الاستاذه اللي ساكنه حداكم، حتى هي اللي دخلتي عليها للدار وقتلتيها. قال لهم لا، هادشي ما كاينش، راه كذوب. قالوا ليه واخا غير كذوب، هاد الفلوس اللي لقينا عندك في الدار منين جاو؟ وهاد الذهب؟ قال لهم ديالي. ايوا الذهب شنو كيدير عندك؟ ما عندك مرا في الدار، ما مزوج، شنو انت كيدير عندك الذهب؟ تديرو انت كتشري كديرو. بقى السيد غير ساكت. داك الذهب البوليس عرضوه على الام ديال فاطمه وتعرفات عليه، قالت لهم الذهب كله راه ديال بنتي. من بعد ما حصروه البوليس بالاسئله وزيروه مزيان باش يعترف بالجرائم ديالو، في الاخير غادي يضطر انه يعترف بداك الشيء اللي دار. هاد السيد قال لك انه ساكن تمايا حدا فاطمه وحتى حدا ديك السيده الثانيه اللي تهجم عليها. فاطمه كان ديما كيشوفها نهار السبت كتعطي بنتها لراجلها، كيديها معاه السبت والحد عاد كيرجعها. عارف ان فاطمه خدامه موظفه، غالبا غيكون عندها شي فلوس تما. داكشي علاش كيقرر انه يدخل باش يسرقها. نهار الحد مع 9 الصباح طلع للدار وكيصوني عليها. هي ملي سمعت الصونيت يلاه فايقه من النعاس، جات كتجري وحلت الباب لانه كان كيصوني بالزربه. هي عند بالها شي حاجه واقعه، داكشي علاش جات بالزربه باش تحل الباب. الحله اللي حلات الباب دفع عليها الباب وسد الباب، وبسرعه سد الباب وبقى كيتقاتل معاها. هي تجر وهو يجر وكيحاول انه يسد لها فمها. هي ما كانتش باغا تسكت، كتبغي تغوت ما كيخليهاش تغوت. شويه كيبقى يعطيها في اللكمات باش غير ما تبقاش تهضر، كيضربها باش تسكت. من بعد خرج الموس وبقى كيهددها، قال لها الا بقيتي غوتي انا غادي نصفيها لك. السيده خافت على راسها ولكن بقات كتقاتل معاه. قال لهم ملي شفتها كتقاتل معايا انا تعديت عليها. من بعد قالت لي انا راه كنعرفك وما غاديش نسى لك هادشي اللي درتي وغادي تعاقب عليه. قال لها كتعرفيني؟ قالت له كنعرفك. قال لها واخا. هز داك الموس اللي كان عنده دوز عليها من الوريد للوريد، ها انت دابا كتعرفيني وغادي تفضحيني. قلت لها ومشى للدار كيقلب قنت بقنت. عارف السيده ما غيجي عندها حتى واحد، خصوصا مع 9 الصباح ما كاينش اللي غيجي عندها. بقى كيقلب في الدار، يقلب حتى طاح على دوك الفلوس وهزوهم، ولقى تما داك الذهب وهزو، وعاود قلب في الكوزينه وقلب في البيوت وقلب في الصالون. بالنسبه ليه هو مازال غيلقى شي حاجه اخرى. قال لي ولقيت غير داك الفلوس وداك الذهب. من بعد حليت الباب وخرجت. بالنسبه للبصمات ما غاديش لقاوهم لانه انايا كنت داير القفازات في يدي. دخل السيد باش انه يقتل السيده ويسرق ليها ودير القفازات في يديه باش البوليس ما عمرهم يتوصلوا ليه. قال لي اما بالنسبه للسيده الثانيه شنو المشكل ديالك معاها؟ قال لي حتى هي كنعرفها انها موظفه وساكنه في الدار بوحدها، وعارف انني النهار اللي دخل عندها ما كاينش اللي غادي يعتقها. داكشي علاش ملي شفت انه فاطمه القضيه ديالها دازت بخير وعلى خير والبوليس ما توصلوش ليا، قررت انني ندير الجريمه الثانيه اللي هي انني ندخل على هذه السيده ونتعدى عليها ونقتلها ونسرق ليها عاوتاني شنو عندها. داك النهار مع 9 الصباح عاوتاني نط ومشيت عند ديك السيده للدار وهز معايا الموس. دقيت عليها في الباب، حلات الباب، ولكن هي ملي حلات الباب ما بقاتش لداخل، حلات الباب وخرجت لعندي. ديك الخرجه اللي خرجت لعندي انا ندفع وهي تدفع، انا ندفع وهي تدفع، ولكن هي كانت كتغوت. قال لهم كتغوت والناس كانوا غادي يسمعوها وغيخرجوا. مباشره خرجت الموس باش نضربها وتسكت. فعلا حاولت انني نضربها وهي مازال كتغوت. ضربت هذيك الضربه اللي كانت خفيفه، عرفت انني ما قتلتهاش. شفت انني لا بقيت كنتعافى معاها وحاولت انني نقتلها غادي غير يخش شي واحد ويشدني تما. داكشي علاش قررت انني نهرب، وفعلا هربت وما شافني حتى شي واحد من غيرها. فين مشيتي ملي هربتي؟ مشيت عند واحد الصديق ديالي في الدوار، وهو كان غايب في الدوار ديالهم، كان حدا الاب ديالو والام ديالو، ولكن قال انه ما مشاش لعندهم لانه عارف البوليس غيجيو يقلبوا عليه. ماشي على قبل فاطمه وانما على قبل ديك السيده الثانيه اللي كان شافته في وجهه وكتعرفوا. داكشي علاش قال انه البوليس غادي يجيو غادي يقلبوا عليا عند دارنا. داكشي علاش انا ما غنمشيش لداري وما غنمشيش لدار والديا، غنتخبى عند صاحبي حتى تهدل الامور عاد نشوف شنو غادي ندير. سولوه البوليس علاش ما مشاش ياخذ الفلوس من الدار الوقيته اللي كان غادي يهرب. قال انه ديك السيده بقات واقفه على الباب كتغوت. الا جاب الله هو طلع حتى العماره والشقه ديالو يحل الباب ودخل باش يهز الفلوس، ممكن اي واحد يشدو لانه ديك الساعه هي كانت السيده كتعرفو غادي تقول لهم فلان وغيمشيو باش يشدوه. داكشي علاش قال لهم انا ملي خرجت من عندها مشيت نيشان لبلاصه، شديت الطاكسي ديالي ومشيت في حالاتي، ما عاودتش رجعت لداري وما مشيتش لدارنا. تليفون طفيتو باش ملي تكون توصلت النمره ديالي اولا شي واحد عطاها لكم باش ما نهضر معاكم ما والو. داكشي علاش طفيت نمره التليفون ديالي
حتى خديت واحد النمره وحده جديده، تما عيطت على الخطيبه ديالي، لانه انا قلت للبوليس ما غاديش يتوصلوا للخطيبه ديالي. هاد المجرم هذا كون كان بقى مطلوق اكيد غادي يدير الجريمه الثانيه والثالثه والرابعه، لانه صافي جرب المره الاولى وما تشدش. ملي كدوز ديك الاولى الثانيه والثالثه كيجيو ساهلين، ولكن لحسن الحظ انه تشد في اقرب وقت. هذه هي القضيه ديال اليوم، وهنا غادي نكون ساليتها. وإلا وصلتي معايا حتى لهنا كنبغي نقول لك شكرا لك بزاف، وما تبخلش عليا بدوك لي لايك ديالكم والتعاليق الزوينه ديالكم، وما بقى ليا غير نقول لكم بسلامه وتهلاو بريسكم حتى الفيديو الجايه.